الحمد لله وأصلي وأسلم على نبينا محمد الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الفيديو كما شفنا في الفيديو السابق شفنا بالنسبة للميكانيزم بلون لي تورسور سينيماتيك، وهضرنا على تورسور سينيماتيك ديال 4 ليزون اللي كاينين في البلون، وقلنا بلي ان هاد لي 4 ليزون هما كيعطوني واحد لو بروبليم بلون كنخدمهم غير هما. وهضرنا على لو بوين دو فاليديتي، هضرنا على باغ اكزومبل انكاسترومون قلنا كيل كو سوا لو بوين، هضرنا على الغليسير وقلنا كيل كو سوا لو بوين، هضرنا على البيفو قلنا هنايا كيل كو سوا لو بوين كي ابارتيان او زد، يعني اي نقطه خديتها من او زد راه هاد لو تورسور فالابل. هنا هضرنا كيل كو سوا لو بوين كي ابارتيان سيتادير يعني اي نقطه خديتها من هاد لا نورمال او ايغريك راه هاد لو تورسور غادي تكتب بهاد الشكل. غادي يجي يسولني واحد يعني كيفاش كنحدو هاد اللين دو فاليديتي، سكون ابل لا لين دو فاليديتي. هذا هو اللي غادي نشوفو في هاد الفيديو. غادي نشوفو سكون ابل لو لين دو فاليديتي دان تورسور. هاد الباراغراف اللي هي لو لين دو فاليديتي دان تورسور. بطبيعة الحال ندي لien ولا le lieu de validité, c'est mieux نقولوا le lieu de validité d'un torseur, c'est-à-dire المكان ديال فوقاش يكون valable un torseur. دابا غادي نقول لكم لا رègle وغادي نخدموا واحد l'exemple باش نفهموه. Donc pour retrouver le lieu de validité d'un torseur, après avoir son torseur cinématique, يعني après avoir calculé le torseur cinématique, مثلا غادي ناخدو un torseur cinématique ديال une liaison كما بغات تكون. غادي نشوفوا l'exemple وغادي نديروه. كما كتعرفوا بلي ان chaque liaison mécanique عندها un torseur cinématique. كنجيو كنكتبوا le torseur cinématique ديال ديك le point ou bien ديال ديك la liaison. مثلا ناخد انا في le cas général شي liaison Z de 1, Vx de 1, Vy de 1, Vz de 1. هذا c'est un torseur cinématique, c'est-à-dire de 2 par rapport à 1. هذا c'est un torseur cinématique. وبغيت نشوف هذا le lien de validité ou bien le lieu de validité ديالو. أنا calculé en un point ولا حطيته en un point. شنو هو باش نشوف هاد le lieu de validité d'un torseur؟ Il suffit de déplacer هاد le torseur mécanique en un point quelconque, en un autre point quelconque. هاد le torseur cinématique نديرولو le déplacement فين؟ فواحد le point quelconque de l'espace. Ensuite شنو نديرو؟ Ensuite la forme canonique ديال هاد لو تورسور، par exemple هنا عندي 0 وهنا عندي 0، par exemple la forme canonique ديال هاد لو تورسور ne change pas. غادي يقول لي واحد كيفاش هاد la forme canonique de torseur ne change pas؟ c'est-à-dire انت درت لو déplacement لواحد لو point B، هاد لو point B quel que soit le point B de l'espace، حسبت بقيت تحسب يلاه لقيت شي expression هنا non nulle، c'est-à-dire مثلا اوميغا x de 1 كوسينوس شي حاجة، هنا شي حاجة أخرى مثلا vx de 1، هنا لقيت y ما عرفتش v de 1. غادي نشوفوا l'exemple غادي هنا 0، هنايا اوميغا x، هنا اوميغا y ولا بحال هكذا z y x etc. شنو هي la forme le canonique ديال التورسور ne change pas؟ c'est-à-dire هاد الزيرو هذا اللي لقيناه هنا خاصو يبقى هنا زيرو، وهاد الزيرو اللي لقيناه هنا خاصو يبقى هنا زيرو. غتقول لي هنا هذا نون نول، هذا نون نول، اذا هاد لو تيرم اللي لقيتو هنايا خاصك ديرو ايغال زيرو، مثلا y في دو 1 خاصك ديرو ايغال زيرو. هنايا غادي تلقى le lieu de validité d'un torseur. هنا غادي تلقى le lieu de validité d'un torseur.
اذا غادي نكتب لكم واحد لا فراز اللي بغا ينوطيها بيان سور باش يعني يلقى يعني يفهم شنو قصدت بهاد الشيء يعني كتابيا. pour retrouver le lieu de validité d'un torseur après avoir posé بحال راني ندير لكم الديكتي يمكن ياك خذوها بحال هكذا après avoir posé son torseur cinématique en un point de son lieu de validité. هادي غادي تقولوا لي ما فهمناهاش هاد الجمله. هاد الجمله شنو كنقصد بها؟ كنقصد بها ان داك لو تورسور سينيماتيك في هذاك الجدول اللي كان عطاه لكم البروف اللي فيه لي ليزون ميكانيك مع لي تورسور سينيماتيك كيقول لك البوين دو هذاك هو سوفون كتكون شنو سوفون كتكون لو سونتر دو ليزون كان اكسبريميو هذاك لو تورسور فين في لو سونتر ديال لا ليزون سوفون لو سونتر دو ليزون c'est-à-dire هاد لو بوين كتكون لو سونتر دو ليزون de la liaison. Il suffit شنو قلنا؟ يلا قولوا لي شنو قلنا قبل. نديبلاسيو داك لو تورسور. بيان سور غادي نشوفوا راه حنا شفنا لو ديبلاسمون ديال ان تورسور. suffit de déplacer ce torseur en un point quelconque. En un point quelconque de l'espace. En un point quelconque de l'espace. وشنو نديرو من بعد؟ et déterminer pour lesquels la forme canonique du torseur. Et déterminer pour lesquels la forme canonique du torseur. C'est-à-dire عقلوا عليها les zéros هذه اللي خصكم تعقلوا عليها reste des zéros les zéros restent des zéros عقلوا على هاد لا فراز هي اللي كتجمع كلشي نغيزومي هادشي اللي تعقلوا عليه شنو هو عندي ان تورسور راه مكتوب في واحد البوين باغ اكزومبل سونتر ديال لا ليزون بغيت نشوف هاد لو ليو دو فاليديتي انا تلفت لي لا ليزون بيفو مثلا باش ما باليش باللي هذاك ليو دو فاليديتي شاك بوين دو لاكس داك لاكس دو روتاسيون ما بانتليش شنو نمشي ندير نمشي نكتب داك التورسور في ان نوتر بوين ياك راني كتبتو في ان نوتر بوين غادي نشوف هاد لا فورم كانونيك ديال التورسور خصها تبقى هي لا ميم c'est-à-dire les zéros restent des zéros فين ما كان شي زيرو في التورسور اللي كتبتو في الاول في الجوج خصني نلقى زيرو الا لقيتو شي اكسبريسيون هذيك الاكسبريسيون خصك تقول لي ايغال زيرو غادي ناخذ ان اكزومبل وغادي توضح لكم الصوره اكزومبل هذه شنو هي هذه اذا ما راكمش مراجعين كاين اللي راه مراجع وكاين اللي ما راهش مراجع الكور ديال لي ليزون ميكانيك اللي ما راهش مراجع الكور ديال لي ليزون ميكانيك يرجع يشوف
هاد الكور راه كاين في لاشين، راه كاين ان كور ديتايي ديال 5 فيديو يمكن ديال هاد لي ليزون ميكانيك، دو فيديو هما اللي مهمين. هاد لي ليزون ميكانيك راك تحتاجهم بغيت ولا كره خصك تكون عارفه. هادي سيت اون ليزون لينيير ريكتيلين، سكون ابل ليزون linéaire rectiligne. On dit liaison linéaire rectiligne de normale Z et de ligne de contact OX. هادو هما لي كاركتيرستيك جيومتريك ديال هاد لا ليزون. ها هي لا نورمال هي زد او زد، ليني دو كونتاكت هادي هي او اكس. حنا on cherche de déterminer ça, le but, on cherche de déterminer le lieu de validité de cette liaison. هذا هو اللي رحنا كنقلبوا عليه. اذا انتبهوا معايا، ناخذ واحد لو بوين بي باش لي ديتاي ناخذهم قبل، سوا P égale x, y, z dans la base B, c'est-à-dire dans la base x, y, z, point quelconque de l'espace. Quelconque de l'espace. عندي le torseur cinématique اللي شفناه في داك الجدول اللي كيعطيوه لكم الأستاذ. Le torseur cinématique de la liaison linéaire rectiligne. اللي يكون معروف، هذا خصو يكون معروف. شنو قلنا؟ عطاوني لا فورم، كتبوا لي، وقفوا الفيديو الله يجازيكم بخير وكتبوا لنا لو torseur. C'est la vitesse de 2 par rapport à 1, cette torseur cinématique égale quoi? خصو يكون معروف بطبيعة الحال. Donc référentiel R au point O شنو كيساوي؟ اذا نقولوا ما عقلناش، نمشيو للشكل ونديروه نخرجوه. عندي ترانسلاسيون سويفون اكس ولا نبدا بلي روتاسيون. عندي اون روتاسيون اوتور دو زد ياك زد 1 سويفون y واش عندي روتاسيون سويفون y واش عندي؟ لا ما عنديش. روتاسيون سويفون اكس وي هذا يقدر يميل. روتاسيون ما كنقصدش بلي هاد لو دو يدور كامل، لا اون فوا يدور غير شويه صافي راه سيت اون روتاسيون. عنده اوميغا x de 1. Pour les translation suivant x كاينه، translation suivant y كاينه، translation suivant z لا ما كايناش. علاش؟ لان الا دار translation suivant z ما غاديش يبقى كونتاكت entre 2 et 1. اون فوا ما كيكونش كونتاكت اذا ما نقدرش نهضر على ان ميكانيزم كاع. شنو قلنا قبيله قلنا إلا بغينا on cherche le lieu de validité, il suffit de déplacer le torseur cinématique. On a notre point quelconque de l'espace, puisque on dit le point P, donc on va déplacer le torseur. بالنسبة la résultante غادي تبدل ولا غادي تبقى هي. La résultante ne change pas lors du changement d'un point. Par contre شنو هي اللي ما تسجلش؟ لا ريزولطونت
Par contre, le moment, la vitesse change. Donc, je vais calculer directement. On va calculer la vitesse de P qui appartient à 2 par rapport à 1. On va utiliser bien sûr la formule de Varinon. اللي ما شافش الفورمule de Varinon يرجع يشوف la formule de Varinon. راها كاينه في la chaîne. La vitesse de P de 2 par rapport à 1 égale quoi? Égale la vitesse d'un autre point qu'on connaît déjà. C'est la vitesse de quoi? La vitesse de O, qui appartient à 2 par rapport à 1, plus le oméga de 2 par rapport à 1, vectoriel OP. Vectoriel OP. ماشي OB. سمحوا لي على الخطأ. OP. Vectoriel OP. متفقين على هذه الكتابة. شنو كتساوي la vitesse de O qui appartient à 2 par rapport à 1؟ منين نجبدها؟ هي هذه. غادي نكتب هكذا كولون dans la base x, y, z. شنو كتساوي Vx de 1 Vy de 1 na 0 plus dans la base x, y, z. شنو كتساوي le oméga de 2 par rapport à 1 نجبدها منا. Il y a la résultante x de 1 si c'est 0 oméga z de 1 vectoriel OP. OP égale quoi? Le O 0 0 0. On a le OP, هنا نخرجوا le OP. OP égale quoi? C'est xp moins xa, yp moins ya, zp moins za. شنو تعطيني x suivant x plus y suivant y plus z suivant z. إذن OP égale quoi? Égale x, y, z. نزيدو نحسبو هنايا. هذا sont des calculs. Bien sûr خاصك تحدد لا باز. اولا باش واحد الملاحظه، الا عندي ان برودوي فيكتوريال الا ما كانوش لي ميم باز ما نقدش ندير لو برودوي فيكتوريال. هذه راه معروف عندكم x y z. هنا vx de 1 vy de 1 si c'est 0. on va effectuer هذا لو برودوي فيكتوريال. شنو عندي؟ on élimine le premier ligne on fait هذيك لا ريغل دو غاما. نضربوا هذا في هذا وهذا في هذا. شنو تعطيني؟ وقفوا الفيديو. هادو سون دي كالكول. وقفوا الفيديو حسبوا وعاد شوفوا شنو كنكتب. زد دو 1 نضرب على هذا ونضرب هذا في هذا وهذا في هذا. شنو كتعطيني هنايا؟ x اوميغا زد دو 1 نضرب على هاد اللي الثالثه ونضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا y oméga x de 1. La vitesse نجمع هادو Vx de 1 Vy de 1 plus y oméga z de 1 plus x oméga z de 1 y oméga x de 1. C'est quoi ça? ما تنساوش الله يجازيكم بخير لا باز. C'est la vitesse de P qui appartient 2 par rapport à 1. هذه هي. Une fois حسبنا la vitesse إذا رحنا كندرنا changement de point. C'est-à-dire changement de point. شنو هو le torseur كيفاش غادي تكتب؟ Le torseur ديالنا dans la base تكتب oméga x de 1 0 oméga z de 1. La résultante ne change pas. وبطبيعة الحال les vitesses شنو كيتساويو؟ كيساويو هادي vx de 1 plus y oméga z de 1 vy de 1 plus x oméga z de 1 y oméga x de 1. شنو خصني ندير دابا؟ هادي في لو بوين بي. شنو خصني ندير؟ خاصني نرجع لو تورسور سينيماتيك في لو كا ديال لو كا جينيرال. اذا ها راني جبتو قدامي. عندي زيرو هنايا خاصو يبقى هنا زيرو.
عندي زيرو هنايا خاصو يكون هنا زيرو. إذا شنو هو؟ pour que les zéros restent des zéros, ce terme soit nul. Pour les zéros هذيك اللي قلناه reste des zéros, ce terme soit nul. معنى terme هذا ce terme soit nul. C'est-à-dire شنو هو هذا le terme soit nul؟ يعني y oméga x de 1 égale à 0. هذه oméga x de 1 ما يمكنش تساوي 0، ce qui implique que y égale à 0. y égale à 0 شنو كنقصدو بها؟ y égale à 0 يعني ما كاينش y égale à 0. ما كاينش y ما غاديش يكون. هذا هو لو y ما غاديش يكون. وشنو كنقصدو بها؟ tout point du plan يعني غادي يبقى غير لو بلان. من بلان x z يعني le lieu de validité ديال ce torseur est le plan o x z. صافي وهراني حددت le lieu de validité. هذه هي finalement le lieu de validité de ce torseur est le plan OXZ. Par la suite خاصكم نتوما تكونوا عارفين هادو بحال هادو لي ليزون يعني اللي معروفين خاصكم تكونوا عارفينهم. رجع لهذاك اللي شفناه قبل. ها هي par exemple la liaison encastrement فين lieu de validité quel que soit point de l'espace valable. Liaison glissière quel que soit point de l'espace valable هاد le torseur cinématique. Liaison pivot quel que soit point de l'espace quel que soit le point qui appartient à l'axe OZ c'est-à-dire l'axe de rotation. Il existe أي نقطة من l'axe de rotation qui يكون هاد le torseur s'écrit de cette forme. Pour la liaison ponctuelle quel que soit le point qui appartient normal au Y ou bien sûr هادوك les autres liaisons اللي كانوا كاينين. هذا هو le lieu de validité d'un torseur. إذا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو إذا أعجبكم وصلتوا حتى لهنا. ما تبخلوش علينا بهذاك الإعجاب باش ناس أخرين يشوفوا الفيديو. كذلك لا تنسونا من صالح الدعاء. الله يوفقنا ويوفقكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.